دوله باش تحكي نتاع الجزائر وكبير عليك الجزائر. راه ماشي كنعايروكم خويا، راه كنوريكم غير الحقيقه. لو كان نقول كلمه على الملك تاعك تكوبي الميكرو. واش حنا مالنا كنسبوا كنعايروا؟ تاير كاع. واش بلاتي؟ شوف لو كان نقول كلمه أصبر. تاع الملك. واش حنا قلنا على الملك تاعك غير واسمع، حنا قلنا كلمه على تبون. غير الحال شكون تكوبي، ها شوف. واش حنا قلنا كلمه على تبون؟ حنا ما كنهضروش على تبون، كنهضروا على الدوله. فهمت، الرئيس تاعنا مخه يوزن بلاد، مش يوزن. الدوله، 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 الدوله. يوزن بلاد. الدوله، الدوله. فاهمك، التراث هذا اللي حاكم الجمعيه association وينعت ويعاون الناس، يعاون في الشر كيما يعاون الفتنه. فتنه؟ اي فتنه، وقاعد في الفتنه. واش بيني وبين، راه بالعكس، راه حنا عرفنا المستوى ديالكم. الناس ترخص فيك. راه عرفنا مستواكم حبيبي، عرفنا مستواكم. ما ترخصش، ما ترقدش يا رضوان. عرفنا مستواكم، شي حنا بالعكس. مستوى ديك مستوى ضعيف رضوانك. اي مستوى دابا رايك حبيبي؟ تكومباري المروك بالجزائر، وانت اش غتكومباري؟ اش غتكومباري؟ واش بلاد اللي كتعطي عباد الله الحوت تختار، اش غنكومباري؟ تكومباري انت الجزائر بالمروك، عندك البترول، عندك الغاز، عندك غاز، عندك يقطع الميكرو. عندك واش عندك؟ وقطع الميكرو. ما نقطعش الميكرو، déjà ما نتشرفش بيك انا هنا. وانا اللي غنقطع لك الميكرو وغتسمعني ولا غنزلك. راه عيب تكون قاره وعندك رئيس بحال تبون وتاكل الحوت خضر. عيب تكون قاره وعندك بحال شنقريحه ويعطيوك بالمغرفه باليد. عيب تكون قاره وتغلق المجال الجوي ديالك. عيب تكون قاره وتعطي للناس الصوص منتهي الصلاحيه تستوردو مريض. عيب تكون قاره وتختن الوليدات وسته منهم تمشي لهم الرجوله ديالهم. عيب، وماشي عيب هادو الوليدات، انا ما بغيتش تفهم هادو الوليدات، انا راه انا نرفع شكوى في المحكمه ديال العدل الدوليه. هذه ديال الوليدات انا ما نقبلهاش. شي نقبل انك تعطي للمواطن داك الشيء عادي، ولكن الا الوليدات، انا راه وليدات صغار اخويا. شنو ذنب داك الوليد اللي تختن اليوم؟ كان راجل تختن، شنو ذنبو؟ تقدر انت على الاقوال الخالده ديال تبون؟ شحال ذنبو؟ عيب عيب عيب. لا ولكن اش تكسر رضوان، السيد كيقول لك تبون مخو يوزن بلاد، راه نسمعوا شنو قال تبون. مخو يوزن بلاد. oui، 5 ديال الثواني نسمعوا شنو قال تبون. انا نتحداك، انا نتحداك دابا رضوان. ها حنا مخ تبون. انا نتحداك، انا سمعت تبون، سمعت تبون، ولا كنت انت سيدي ومولاي يقول بحال هاد الهضره، اسمع. ما تهدرش جاي انا كاع الناس اللي قالها، كاع الناس تغلبني انا غير طاطا اختي، طاطا اختك روح شوف فيها بلاصه اخرى ماشي هنا. تنتظرني كثير pour tuer، ما تهدرش جاي انا كاع الناس اللي قالها، كاع الناس تغلبني انا غير طاطا اختي، طاطا اختك روح شوف فيها بلاصه اخرى ماشي هنا. تقدر انت تركب جمله بحال هادي؟ يقدر يكون عندك انت ال langage باش تقول جمله بحال هادي؟ عندك الميكانيزمات ديال التفكير؟ انت بعدا تفكيرك ميكانيكي، سواء تقدرش تفكر بحال تبون اصلا. انت عندك طاقتك تهضر عليها. رئيس دوله كيدوي على طاقته، رئيس دوله. bien sûr. رئيس دوله كيدوي على الديب والنعجه وريوغو سايلين. جبدها ليا، جبدها ليا. إيه. رئيس دوله كيهضر، حنا راه كنحترموه ماشي كنطيحوا منه، بالعكس هذا كيبقى رئيس دوله يحترم. انا تنقولها لكم وانا كنقول له فخامه الرئيس. انا اجابه لهذا الاخ هذا اللي قال لك عيب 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 خويا انه يكون عندك رئيس دوله كيهضر على الديب والريوق سايله وعندك هذه المشاكل كلها. هذيك قالها الفيلسوف. السلام عليكم، السلام عليكم. ça va لاباس؟ السلام عليكم بعدا هي الاولى، الحمد لله. السلام عليكم سعيد رضوان. تحياتي حبيبي، مرحبا. ça va لاباس؟ الله يبارك فيك خويا، مرحبا بك خويا. الحمد لله. واش بينك وبين الجزائر انت؟ انا كنبغي الجزائر. ما تبغيناش رضوان. علاش؟ انا كنقول لك الحاجه العايبه باش تقادها. على ما تشوفش المشاكل تاعك الداخليه تاعك في المغرب، على ما تشوفش المشاكل تاعك. خويا انا اختصاص ديالي بحال واحد السيد دابا، واحد السيد مختص في شي حاجه، انا مختص في الجزائر عادي. لا لا خويا، لا لا لا، لا ماكش جزائري، احنا الشؤون الداخليه تاعنا ما عندك ما دخلك فيها رضوان. واش حرام انني نناقش؟ اتكلم على الشباب اللي ماتوا بالماحيه. يقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتكلم على الشباب تاعك. قطع الميكرو. اتكلم على الفقراء. قطع الميكرو. اتكلم على السكان اللي يخرجوا فيهم من السكن تاعهم. قطع الميكرو، قطع الميكرو، الله يرضي عليك وخليك. سمعت رضوان؟ انا خلق، قطع الميكرو، قطع الميكرو. البلاد بلادنا ونديروا راينا. اييه، قطع الميكرو وتصنت. تراث. لا تراث، اسمع اسمع. لا، اصبر، قطع الميكرو. واش دابا غنوريوك، وقطع الميكرو الله يرضي عليك. قريتك ابا، راه كبر الصوره، قريتك. قريتيني؟ انا بغيته قريت. هو يقرا، انا بغيته هو يقرا، انا بغيته هو يقرا. قرا من جريدة RT. اه، نمشي لك ال RT. سير RT. ماشي مشكل، نمشي لك ال RT اخويا، هذا روسيا قناة اليوم. ماشي جريده، قناة RT، Russia Today، روسيا اليوم. بغيتو هو يقرا، نعطيوه هو يقرا بعينيه. قرا لي داك الشيء تما، تراث، شنو مكتوب؟ مشروب كحولي يسفر عن وفاة 10 أشخاص بولاية تلمسان الجزائرية. خويا حبيبي، انا راه كنبغيكم خويا الجزائري. طلق الميكرو خويا، طلق الميكرو. خويا رضوان. كنبغيك. انا ما نبغيكش، ما نكذبش عليك. انا كنبغيك خويا، والغالب الله. سمعت؟ انا كنبغيك خويا. انت مبرمج من طرف المخزن، فهمت؟ الجزائر كبيرة عليك يا رضوان. سمعت رضوان؟ تسمع فيا رضوان؟ حبيبي. تحية الجزائر. تحية الجزائر، انا نقولها لك. ويحيى تبون. وتحية تبون، تحيه. ويحيى الجيش الوطني الشعبي. تحية الجيش الوطني الشعبي. ويحيى شنقريحه. وتحية شنقريحه، أنا نقولها. تألموا في صمت، تبقى الجزائر عقدة إلى يوم الدين يا رضوان. حبيبي، دابا هاد مهما درتوا، شوف، مهما عملت، واقسم لك بالله نبقوا عقدة لكم. انا متفق معاك، دابا غير يعطيني سمعت؟ والله كي انت، كي التراث نتاعك، كي مانيش عارف، كي اي واحد مغربي تألم في صمت يا رضوان. متفق معاك، متفق. نحن شواكر، سمعت؟ l'Afrique، l'Afrique، l'Afrique. شواكر، قوة ضاربة، أحب من حب وكره من كره. تحية الجزائر. تحية الجزائر خويا. خطيك منا ولدي، احنا لحمنا مرة وليدي. هيا في Normal، normal اخوتي، normal، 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 عادي. Au suivant. ماشي normal، normal. المخيخ يتكلم. السلام ورحمة الله. مرحبا بك سيدي، مرحبا. Ça va منيح؟ الحمد لله، تفضل. يزيد فضلك، وش من ال sujet؟ هاد من الصباح وحنا نخطبوا. سمعتك تقول النخاع ولا هذا، ما سمعتك. تهضر على ال cerveau. اه، لا لا لا، لا، كنا كنقولوا واش المغاربة عزيز عليهم ياكلوا المخ بالبيض ولا بلا بيض؟ في الجزائر باش كتاكلوه؟ غادي تاكل ولا كمك يا قرقر كمك من جبد له هذا، غنقول لك اش غادي تجبد التراث. نقول لك اش غادي تجبد، بلاتي. كتب les selles، جبدنا اي تصويره خرجت. ناري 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 ناري. كبرها. ناري موي. كبرها، كبرها. موي موي. كبرها. موي. نقول لكم هذا في مخو واش عنده كله وشنو عنده. كبر حبيبي، هذا عنده هذا، زومي عليها، زومي عليها، زومي عليها. عزكم الله الخوت في المغرب، عادي جدا. لا حياء في العلم. لا حياء، العلم هذا، حنا كنهضروا بالعلم. انا عطيتو الكلمة العلمية، ما عطيتوش شي كلمة اخرى، الكلمة العلمية. واضحة الامور. Au suivant، au suivant. ايه يا حسرة، يا حسرة، ما كاينش، يا حسرة مع من حنا دابا. حنا كنا خايفين هادو يدخلوا عندنا في 24 ساعة، حتى راه غنعطيه 500 قرن، 500 قرن. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا اختي. الله يسلمك. مرحبا بك، الله يعظم الاجر. لا لا، الله يعظم الاجر. كيفاش الله يعظم الأجر؟ لاش؟ على ما على بالكش اش وقع في الجزائر؟ وانت ما على بالكش واش راه واقع في بلادكم؟ واش واقع اختي في بلادنا؟ التطبيع ديالكم، شوفوا عيوبكم، بعد شوفوا عيوب بلادنا، OK، d'accord؟ علاش حنا طبعنا؟ شوفوا المشاكل ديالكم والفقر ديالكم والمشاكل الكبيرة اللي عندكم، ومن بعد بداو تعيبوا على ال président تاعنا. هذاك سيدكم، d'accord؟ نعم. او يعرف يهضر، ماشي كيما هذاك. ما نهضرش بزاف. هبطي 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 هبطي، سيري كوني جملة اختي واجي، مرحبا بك. وريها خويا تبون اللي كيعرف يهضر، يلا وريها تبون. طاطا اختي، طاطا اختي. طاطا اختي والريوق والديب والدياله، وريها. لتاكيد الخبر فقط، ها هي. شحال وصلت الحالات دابا؟ وهران، ارتفاع حصيله ضحايا التسمم الغذائي الى ثلاث وفيات. شحال هذه الوقت باش داروها؟ 3 سوايع. 3 السوايع. تفضل وريها خويا، وريها تبون. طاطا اختي، بداية بطاطا اختي، وتحية بعدا من هذا المنبر لطاطا اختي. زين كثير pour tuer، ما تهدرش. جاي من انا كاع الناس اللي قالها، كاع الناس تغلب من انا. طاطا اختي، طاطا اختك، روح شوف فيها بلاصة اخرى ماشي هنا. Je ne soumettrai pas à ces choses-là. جاي من انا كاع الناس اللي قالها، كاع الناس تغلب من انا. طاطا اختي، طاطا اختك، روح شوف فيها بلاصة اخرى ماشي هنا. نشوفوا الديب. تسمعوا تقريبا. يلا هاي. ديب، عيب يكون عندي رئيس دولة كيهضر على النعجه والديب والريوق زايد. لا، اسمح لي، هذا يتفلسف، انا اشهد له. رئيس دولة. ويصبح كما قال الفيلسوف، الفيلسوف قال لك: انا نفهم الديب لما منين يكون ياكل في الخروف تسيل اللعاب نتاعو بالدارجه، يريق، هو ياكل في الخروف يتلدد، اما الخروف ياكل فيه الديب، هو اللعاب نتاعو تسيل، هو يريق ويتلدد لان الديب ياكل فيه. هذه وضعية خطيره. قدرت تفهمها رضوان؟ قدرت تستوعبها؟ عاودها. ها. عاودها. نعاود لك، ايه. عاودها. الفيلسوف، الفيلسوف قال لك: انا نفهم الديب لما منين يكون ياكل في الخروف تسيل اللعاب نتاعو بالدارجه، يريق، هو ياكل في الخروف يتلدد، اما الخروف ياكل فيه الديب، هو اللعاب نتاعو تسيل، هو يريق ويتلدد لان الديب ياكل فيه. هذه وضعية خطيره. كاين شي صغر من المخيخ؟ البصله السيسائيه. Alors الاخوان الكرام، مرة اخرى كل التضامن مع الشعب الجزائري الحر. اما هادو بحال هادو اللي طلعوا، هادو غير الخرطي في خرطي. الشعب الجزائري الحر بطبيعة الحال، ولو تكون نسبه قليله. اعزيكم اخواني الكرام في وفاه ثلاث اشخاص اللي ماتوا بتسمم غذائي جاهم من الصوص اللي جابوا لكم الدولة الجزائرية منتهي الصلاحيه. سمعنا الطبيب، الله يرضي عليك اش قال. سمعوا الطبيب اش قال. حي باكمله في مدينة وهران مشاو يعزيو، ثلاثة ماتوا، 20 واحد الصيصان، لا الصيصان. العناية المركزه. كلاو الصوص، ياك الصوص مفرد صيصان؟ اه. صافي، كلاو الصوص، بقيتو تجبدوا الصوص صوص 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 صوص، ها الصوص. تا ولاو يموتوا بالصوص، الله يحفظ. الصوص مفرد صيصان، الصوص هو الفلوس، فلوس فلاليس، صوص صيصان. بقيتو صيصان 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 صيصان، ها الصيصان. الله يرحمهم ويوسع عليهم، الله يرحمهم ويوسع عليهم. ورينا اخويا، ورينا اخويا، الله يرحمهم، الله يرحمهم. مرحبا، انا معك. الله يرحمهم. غير ت actualisa la page حيت راه كاين شي اشهار. الخوت في الجزائر، ما على بالكمش، الجزائر اليوم الدولة الجزائرية كتبيع لكم الصوص المستورد من الخارج مصاب، ودرت لكم فيديو قبل ايام قلت لكم ردوا البال، مصاب بحمى النيل. النيل، غرب النيل، غرب النيل. حمى غرب النيل. قلت لكم ردوا البال، انا باقي تنقولها لكم. الدولة الجزائرية خوتي كتبيع لكم اللحم ديال البقر، لحم البقر مصاب بالحمى بالجلد القلاعي. وانا اذكركم، ردوا بالكم وانتم دبر راسكم. الدولة الجزائرية غتغلق عليكم ابتداء من نهار الاثنين. اللي مقطع شي رحله، لا كان عنده باش يقطع الرحله، ابتداء من 21 حتى 1 نوفمبر 34 رحله.